لا تسمي روحك لاعب محترف اذا ما تتقن فن المراوغة. هنا غدرني واحد من ورا وواحد من قدام. شوف ايش سويت. طبعا المراوغة تفيدك تشتيت ال aim. شوف هنا غدرونا مرة ثانية ذولا squad عدابة، squad على الجبل. هذا طبعا نوكته مساع، نوكته مرة ثانية، وها صاحبه دمجته كلش. المهم سويت لهم flank كنا قوي وما يدرون بيه بال spider. نوكت هذا والثاني هذا راح طقيته. فالمراوغة تسهل لك هواي امور.